بالنسبة la question 3.3, comparer l'état vibratoire de ces deux points. Très bien. Donc, قالوا لنا l'état vibratoire. Donc, وقت ما تسمع l'état vibratoire, comparer l'état vibratoire de deux points du milieu de propagation, c'est-à-dire, خصنا نعرفوا واش هاد les deux points vibrent en phase ou bien vibrent en opposition de phase. وكيفاش كنعرفوا حنا هاد les deux points واش vibrent en phase ou bien en opposition de phase. Par exemple, بينا نقارنوا حنا donc في هاد la question بينا نقارنوا l'état ديال le point M et l'état de point N ونديروا واحد la comparaison بيناتهم يعني M et N. donc باش نقارن l'état vibratoire ديال هاد les deux points M et N خصني ناخذ la distance M. donc خصني ناخذ la distance M N ونقسمها على لامدا ونشوف شحال كتساوي. donc هذه هي لا ميثود اللي قلت لكم في لو كور. كتشد هاد لا ديستونس وكتقسمها على لا. دونك شحال عندنا في هاد لا ديستونس اللي هي ام ان؟ دونك عندنا 5 سنتيمتر. دونك قلنا بلي انه ام ان لا ديستونس ام ان كتساوي 5 سنتيمتر. دونك 5 سنتيمتر سور لاندا ديجا حسبناها لقيناها كتساوي 2 سنتيمتر. دونك هنا ما كاين لاش نحول من السنتيمتر للمتر لانه لو انني حولت من السنتيمتر للمتر غادي تسامبليفيها. غنشوفوا هادشي. دونك 5 سنتيمتر الا بغيت نحولها للمتر غادي نضرب في 10 على بويسونس موان 2. 2 سنتيمتر الا حولتها للمتر غادي نضرب في 10 على بويسونس موان 2 وبالتالي غادي تمشي 10 على بويسونس موان 2 على 10 على بويسونس موان 2 وبالتالي ما كاينلاش. دوك غادي نخليوها غير بحال هكا. دوك اش كنلاحظوا؟ دوك كنلاحظوا بلي انه عندنا دونك كنلاحظوا بلي انه عندنا ام ان سور لاندا كتساوي 5 سور 2 وبالتالي ام ان كتساوي 5 سور 2 فوا لاندا. 5 سور 2 فوا لاندا. دونك اش كنلاحظوا بلي انه عندنا ان نومبر امبير ديفيزي سور 2 مضروب في لاندا. وملي كيكون عندنا نومبر امبير ديفيزي سور 2 مضروب في لاندا اش كنقولوا بلي انه هاد لي دو بوين اللي هما ام اي ان فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. دونك ام اي ان vibre en opposition de phase. يعني ما كيديروش ميم موفمون في نفس الوقت. اش كيعني هادشي؟ يعني بينا نتعمقوا مزيان في هادشي. اش كنلاحظوا؟ دونك en opposition de phase يعني ما كيديروش ils n'effectuent pas le même mouvement en même temps. يعني ما كيديروش نفس الموفمون في نفس الوقت. سيتادير بلي انه لو بوين ام باغ اكزومبل غادي تكون في لا كريت اي لو بوين ان غادي تكون في لو كرو. دونك باش تكون عندهم باغ اكزومبل نفترض انه عندهم لو ميم ايطا فيبراتوار. كيفاش خصهم بجوج يكونوا في لا كريت. يعني دونك قلنا بلي انه لي كريت. دونك ركز معايا باش تفهم. بغيتك تفهم دابا. دونك ركز معايا. دونك كنقولوا بلي انه لي دو بوين فيبر اون فاز يعني الا كيديروا ميم ايطا فيبراتوار يعني الا فيكتو لو ميم موفمون. في هذه الحاله باش تكون ام اي ان فيبر اون فاز خص يكونوا في ميم اندروا. سيتادير يكونوا بجوجهم في لا كريت. يعني واحد لو بوين تكون هنا وواحد لو بوين تكون هنا. يعني الا كيطلعوا في نفس الوقت الا هبطوا كيهبطوا في نفس الوقت. ولكن في هذه الحاله ام اي ان فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. سيتادير وحده غادي تكون في لا كريت وحده غادي تكون في لو كرو دونك في هذا الشكل لو انه بينا نشوفوا ام ان في كاينين في هذا الشكل نفترض انه مثلا عطاونا واحد لا فيغور اللي فيه دي سيركل فيهم خطوط متصله او خطوط متقطعه. دونك قلنا بلي انه هذا الخط المتصل كيعطيني لا كريت دوند وهذا الخط المتقطع لي لين اون بوانتي كيعطيوني لو كرو دوند. يعني هذا كيعطيني لا كريت وهذا كيعطيني لو كرو. نفترض انه مثلا عطاونا هاد لا فيغور. دونك واحد لو بوين غادي تكون هنا وواحد لو بوين غادي تكون هنا. هادشي علاش غادي دونك الا كانت واحد لو بوين كاين هنا واحد لو بوين كاين هنا دونك غادي يكونوا اون اوبوزيسيون دو فاز. ولكن في هاد لا فيغور اللي عندنا نفترض مثلا بلي انه هاد لي دو بوين فيبر en phase, c'est-à-dire il effectue le même mouvement en même temps. كيفاش غادي يكون فين غادي يكونوا هاد لو بوين؟ وحده غادي تكون في لا كريت
وحده غادي تكون في لاكريت، يعني وحده غادي تكون في هاد السيركل وحده غادي تكون في هاد السيركل. تري بيان، يعني وحده غادي تكون في لاكريت وحده غادي تكون في لاكريت، ولكن هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز، سيتادير il effectue لو ميم موفمون. انت هادشي اللي مبغيتيش كاع تعمق فيه، غتشد هاد غير هاد لا ميثود، غادي تشد لا ديستونس ام ان تقسمها على لامدا وتشوف شحال غادي يخرج لك. الا خرج لك ان نومبر ان بير ديفيزي سور 2 مضروب في لامدا، دونك هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. الا خرج لك ان نومبر مضروب في لامدا، سيتادير هاد لي دو بوين فيبر اون فاز. دونك هادشي فيما يتعلق بليطا فيبراتوار ديال لي دو بوين دو ميليو دو بروباغاسيون. دونك بالنسبه لا كيسيون 4 قالوا لينا اشنا هي لو فينومين اللي كيشير ليها هاد لا فيغور. دونك اشنا هي لو فينومين اللي عندنا هنا؟ دونك سي ان فينومين دو ديفراكسيون، سي ان فينومين دو ديفراكسيون. دونك سي ان phénomène de diffraction. Donc هنا ان اوبستاكل اللي فيه واحد لوفيرتور، جات واحد لوند تلاقات مع هاد لوبستاكل عطاتني اون اوند سيركولير. دونك سي ان فينومين دو ديفراكسيون هي اللي كيشير لها هاد لا فيغور. عندك انت تشوف هنا اوند سيركولير وتقول لا راه ماشي فينومين دو ديفراكسيون، لا راه شفتها في لو كور كانت عندي هنا اون اوند كي ريكتيلين. انت ما كيهمكش اش من اوند عندك هنا، واش اوند سيركولير ولا اوند ريكتيلين. اللي كيهمك هو انه تكون عندك هنا اوند سيركولير، onde circulaire après l'obstacle. Donc خصك تعرف بانه هاد لوند هادي خصها تكون سيركولير باش تكون عندنا لو فينومين دو ديفراكسيون. انت لان هذه دابا فينومين دو ديفراكسيون، هذه فينومين دو ديفراكسيون. واخا عندنا هنا اوند سيركولير عندنا هنا اوند ريكتيلين، لانه في الاخير اللي خصك تعرف انت بانه منين جات هاد لوند سيركولير ومنين جات هاد اوند كي ريكتيلين. دونك قلنا بانه لا كيفا اوند. دونك عندنا حنا لا كيفا اوند، قلنا لا كيفا اوند كيكون فيها ان فيبرور اللي كيعطينا اون اوند ا بارتير دو بوين اس. دونك باش تكون عندي اون اوند سيركولير خص تكون اس اللي هي لا سورس، سي اون سورس كي بونكتويال نقطيه، يعني نقطيه. دونك ركز معايا، سورس بونكتويال هي اللي كتعطيني اون اوند بونكتويال، هي اللي كتعطيني اون اوند كي سيركولير. سيتادير لانه لا سورس كتكون لاصق، يعني سيتادير الفيبرور كتكون فيه بحال شي ستيلو بحال هكا، وكيكون هنا نقطي، يعني كنبقى ندير بحال هكا طق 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 وكيعطيني دي سيركل، وبالتالي كتكون عندي اون اوند سيركولير. باغ كونطخ هاد لوند اللي عندنا هنا كي اوند ريكتيلين، شكون كيعطيني هاد لوند اللي هي ريكتيلين؟ كتعطيها ليا اون سورس لينيير، سيتادير بحال قلتي لو فيبرور لاصقه فيه شي بلاك ولا شي مسطره ولا شي ريغل، يعني كتبقى دير بحال هكا طق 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 طق، وبالتالي كتعطيني دي زوند اللي هما ريكتيلين. دونك هذا هو الفرق. دونك بالنسبه لهذه السورس بونكتيال، دونك بالنسبه للوند كي ريكتيلين، سورس ريكتيلين، وبالتالي سواء تكون سورس بونكتيل ولا سورس ريكتيلين، راه كتكون عندنا لو فينومين دو ديفراكسيون. غير خص تلاقى مع واحد لوبستاكل اللي عنده واحد لوفيرتور محدده اللي غادي نشوفوها في لا كيسيون اللي جايه. دونك عندنا سي ان فينومين دو ديفراكسيون. دونك هادي عفوا ماشي سورس ريكتيلين، كنقولوا سورس لينيير سورس لينيير. وبالنسبه لهاد السورس اللي هي لينيير كتعطيني اون اوند كي ريكتيلين. غير باش تعرف لا ديفيرونس، اوند ريكتيلين. وبالنسبه لهاد اللي هي سورس بونكتيال كتعطيني اون اوند سيركولير. تري بيان. دونك بالنسبه لا كيسيون 4.2 قالوا لنا quelle condition doit satisfaire la distance d pour avoir cette image. اشنا هي لا كونديسيون اللي خص تحقق بالنسبه لدي اللي هي لا لارجور دو لوفيرتور باش تكون عندنا هاد ليماج هادي. قلنا دي هي لا لارجور دو لوفيرتور، هي اللي سميناها دي، تري بيان. دونك قالوا لنا اشنا هي لا كونديسيون اللي خص تحقق في هاد دي هادي باش تكون عندنا لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك لا كونديسيون اللي خاص تحقق في دي اللي ديجا قلنا في لو كور،
Donc قلنا بلي انه باش تكون عندي لو فينومين دو ديفراكسيون خاص ا تكون inférieur ou égal à lambda و ا في هذه الحاله سميناها دي. دونك دي خاص تكون inférieur ou égal à lambda, c'est-à-dire d inférieur ou égal à 2 cm لانه لقينا في لامدا بلي كتساوي 2 سم. دونك هادشي هو اللي عندنا في هاد لا كيسيون. Donc d'abord, غادي ندوزو la dernière question. Donc في هاد la question قالوا لنا déterminer la célérité de l'onde après avoir traversé l'ouverture de l'obstacle. يعني من بعد ما درت la diffraction. وقالوا لنا justifie يعني avec justification يعني خصنا نديرو la justification. دونك خصك تعرف اولا بلي انه هاد لا ديستونس اللي عندنا هنا ما بين هاد لي دو كريت هي لا لونغور دوند لاندا. مزيان. وخصك تعرف بلي انه هاد لا لونغور دوند لاندا افون لوبستاكل هي نيت نفس لا لونغور دوند لاندا ابخي لوبستاكل. دونك قلنا في لو كور بلي انه لا لونغور دوند لاندا ما كتغيرش في لا ديفراكسيون. دونك باش نديرو لا جوستيفيكاسيون دونك ركز معايا شنو غادي ندير. دونك لا لونغور دوند لاندا la longueur d'onde lambda اللي هي هادي دو لوند. دونك اش كتسمى هاد لوند اللي عندنا هنا افون لوبستاكل؟ كتسمى اوند انسيدونت. سي اون اوند انسيدونت راه ديجا قلناها في لو كور. دونك لا لونغور دوند لامدا ديال هاد لوند انسيدونت دو لوند انسيدونت est égal قلنا كتساوي لا لونغور دوند لامدا ديال هاد لوند اللي عندنا هنا. اشنو كتسمى هاد لوند اللي عندنا هنا؟ سي اون اوند ديفراكتي. كتسمى اوند ديفراكتي. دونك لا لونغور دوند لامدا دو لوند انسيدونت est égal à la longueur d'onde لامدا دي سميها مثلا لامدا بريم غير باش نميزو لامدا بريم de l'onde diffractée. Donc H. Donc lambda كتساوي lambda prime. Très bien. Donc d'abord إلا بغينا نحسبو لا سيليريتي مثلا غادي ندير لها في بريم. دونك إلا بغينا نحسبو لا سيليريتي في بريم كتساوي لامدا بريم fois la fréquence n. Donc قلنا لا فريكونس عطاونا لا فريكونس كيساوي 20 هرتز سيتادير نفس لا فريكونس اللي كان عندنا. دونك الا بغينا نحسبوا هاد لا سيليريتي اللي هي في بريم كتساوي لامدا بريم اللي هي 2 سنتيمتر اللي هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 لانه ديجا لقينا بلي انه لامدا كتساوي 2 سنتيمتر وبالتالي لامدا بريم غادي تساوي 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 سنتيمتر ou bien mètre عفوا. Donc 2 fois 10 à la puissance moins 2 fois la fréquence qui s'appelle 20 Hz. Très bien. Donc ça va la célérité va être 0,4 mètres par seconde. Donc اش كنلاحظوا هنا كنلاحظوا بلي انه لا سيليريتي ما تغيراتش وهذا الشيء اللي كيكون عندنا في لا ديفراكسيون في لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك لقينا بلي انه في ديجا كتساوي 0,4 و في بريم حتى هي لقيناها كتساوي 0,4. دونك في لا سيليريتي est égal à في اللي ديجا حسبناها كتساوي في بريم كتساوي 0,4 متر par seconde. Très bien, ça marche. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد l'exercice. Et si vous avez des questions sur cet exercice, n'hésitez pas à nous envoyer un commentaire. Et je vous remercie pour votre attention et à la prochaine vidéo.